السلام عليكم. سواء كنت développeur ولا ما تفهم حتى شي حاجة في الكود، هذا الفيديو يصلح لك. تبع معايا. اذا اول حاجة غندخلوا لهذا الموقع coder.com، تلقاوه تحت la vidéo. اذا ويعطيك هنايا ممكن انك télécharger هاد l'application نتكلموا عليها، مع انني نفضل ما نقولش application ولكن منصة متكاملة كتستعمل الذكاء الاصطناعي. اذا ن cliquer هنا على download. اذا هو téléchargea. بلا ما téléchargea غادي نشوف شنو غايقول لي عليه الذكاء الاصطناعي على هذه المنصة. اذا هو كيقول لكم انه كودر هي واحد المنصة نتاع البرمجة كتعتمد على الذكاء الاصطناعي، هي مصممه لمساعده المطورين على بناء برامج حقيقية بشكل اذكى واكثر فعالية. غادي نرجعوا لهاد لمساعده المتطورين حيث ممكن تستعملها واخا ما كنتش تعرف حتى شي حاجة في الكود. اذا كيقول لك انه كتتيح البرمجة عبر المحادثه. اذا ايضا بحث ذكي، فيه بزاف د الحوايج هنايا اللي صراحة من جربتها زوينة بزاف، واللي فيها زين انها فابور، واخا انهم كيعطيوك تجربوا ومن بعد يعني واخا يعني بلا ما تشري ممكن انك تستعملها فابور. اذا مثلا غنقول واش هي مجانيه. اذا قال لي انها منصة كتيح لك انك تستعملها مجانا، وحتى من كتسجل كيعطيوك انك تستخدمها لواحد المدة محدده، يعني تستعمل فيها ال version pro ديالها، ومن بعد يعني تقد تبقى تستعملها مجانا بلا ما تخلص. اذا من téléchargea دابا ن installer. اذا c'est bon ت installat، ندير دابا terminer. اذا كيعطيني هذه الواجهة. اذا ن cliquer هنا على ابداء start. هنا كيعطيك الا بغيت importer الخدمة ديالك sans VS Code. المهم انا غندير skip، اذا ما غن importer حتى شي حاجة. اذا هنا كيعطيك تختار ال thème. اذا مثلا نخليها dark ونخليها ب l'anglais وندير continuer. اذا دابا هنايا نتسجل. اذا بعد يدينا هاد la page باش نكمل التسجيل. اذا هنا الا كان عندكم compte GitHub حسن، sinon تسجلوا بال Gmail ديالكم. اذا c'est bon هو كمل التسجيل، نديرو ouvrir دابا. اذا هذه هي الواجهة ديالو. اذا ممكن مثلا هنا تفتح شي projet الا كان عندك déjà خدام عليه، كيعطيك هنايا بزاف les outils اللي ممكن تستعملهم، ولا مثلا نجي هنايا directement نكتب له شنو باغي انا. اذا شنو غتبقاو ديروا؟ غتبقاو غير ت accepter يو هنايا، ندير accepter، كل شوية غادي يطلع لكم انكم ت accepter يو. اذا هو كمل، ندير له دابا run. اذا انا كملت درت واحد ال test، واحد petite application صغيرة انا محتاجها بعداك. اذا نجي ندير start. اذا هي خدمت. انا جربت واحد petite application، قلت له انه نقد انني نقلب في ال Windows على مثلا نعطي له شي dossier ولا نعطي له مثلا disque dur، يعني مثلا C ولا نعطي له D ولا partition، وممكن انني ندير هنايا شحال يكون فيها يعني هذا الملف اللي كنقلب عليه انا، شحال ال size ديالو بال kilobyte بال mégabyte على حساب ولا بالجيجا بايت، وندير له هنايا search، غادي يعطيني كاع الملفات اللي الحجم ديالهم كبير من داك الشيء اللي درتو انا هنايا. وقلت له يعطيني واحد جوج تاع البوطونات، وحده انني نتاع delete ونتاع move. اذا هو عطاهمني وجربت، يعني خدامه application صغيرة يعني ماشي شي حاجة كبيره، غير باش ندير بها ال test، وصراحة جربتها وداك الشيء خدام مزيان. على سبيل المثال انا هاد l'application هادي درتها desktop، كاين شي حوايج خصك ت installer يهم، كاين شي حوايج خصك تكون تفهم فيهم شويه، يعني صراحة غادي تساعد اكثر الناس اللي كيخدموا في ال développement، وممكن حتى شي واحد ما كيعرفش كاع في الكود راه ممكن شوية بشوية يعني يبقى غادي معاه حتى يدير داك الشيء اللي يكون باغية. اذا نتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم. السلام عليكم.